السلام عليكم. أنا في حي من أعرق وأشهر الأحياء في أثينا عاصمة اليونان، وهو حي مونستراكي. أنا دلوقتي أهو فوق المحطة أو المحطة تحت بتاعت المترو بتاعت مونستراكي. أوكي، دلوقتي هو الحي ده مشهور إنه حي بيزنطي. أنا حاولت أسجل من شوية، كان في دوشة هناك، موسيقى فرقة ابتدت تعزف أول ما وصلت، لكن هحاول إن أنا أسجل حتى لو هي بتعزف. هو بس أنا حتة إن العزف إن ممكن الموسيقى لما تطلع في الفيديوهات اليوتيوب يوقف الصوت أو يقولوا لي عايزة كوبي رايت. هما بيغنوا أغاني الناس يعني أو أغاني معروفة، فيا رب ما يكونوش بيغنوا دلوقتي أو يكونوا بطلوا غنى. بس هوريكم حي مونستراكي أو الميدان اللي في حي مونستراكي، و نقدر نشوف فيه الكنائس اللي معمولة اللي هنا دي، ونقدر نشوف من هنا برضو الأكروبوليس طالع لفوق. حي زحمة جدا، بيجي فيه الأتوبيسات. كان فيه أتوبيس قبل كده بتاع السايت سينج، هوب أون هوب أوف. قد إيه الزحمة. خلينا نحاول. هو أعتقد الفرقة مش بتعزف أو بطلت، لا هم موجودين لسه، بس يا رب ما يعزفوش دلوقتي. شايفين قد ايه الزحمه اللي هنا في هذا الحي. واعتقد دي كنايس بيزنطيه. في كنيسه تانية هناك، وفي مبنى تاني هناك برضه على نفس الشكل. شايفين هنا الحمام الناس بتاكله. شايفين من هنا فوق الاكروبول او الاكروبوليس. أظن في مطلع للمحطة هنا برضو. أنا طلعت في مطلع تاني، بس في مطلع هنا للمحطة الأكروبول، تقدروا تشوفوه موجود فوق أهو. ده الجزء اللي في الآخر تهيألي، وده هنا اللي أنا صورته فيديو قبل كده عالم اليونان. تهيألي هيبقى واضح من هنا في الجزء ده. نشوف. ايوه الجزء اللي فيه علم اليونان اهو. انا صورت فيديو من الفيديوهات النهارده. خلينا نشوف ميدان مونستراكي او الميدان هنا عامل ازاي، الزحمه ازاي. الفرقه هي اللي كانت بتعزف، اعتقد بيشيلوا حاجتهم. كويس ان انا سبتهم بتاع حوالي ساعه ونص، فالحمد لله ان هم مشوا عشان اقدر اسجل من غير هم عاملين صوت والناس متفاعلين معاهم، لكن عشان اعرف اسجل انا كويس. ما اعرفش دي محطة تانية شغالة ولا لا، بس دي غير محطة مونستراكي. انا ما اعرفش ايه دي بالظبط، بس دي علامة المحطة. هنا في الفري ماركت، السوق ده في كل حاجة بأسعار رخيصة. في الاكسسوارات، في الفضة، في الذهب، في الطواقي، في الهدوم، في الجاكيتات، الجزم، الهدايا، مكتوب اهو فري ماركت. فاللي جاي هنا عايز يجيب حاجه. ظريف ان انا هنا شفت ناس كانوا معايا على الطياره امبارح، برضو الناس كلها جايه هنا على المكان ده على طول. ف يعني هحاول اشوف ده كان ممكن اعمل بعض المحلات هنا ولا لا. انا عمري ما شفت له فيديو، ويا رب يكون ده من اول الفيديوهات اللي بتتعمل. والشارع طويل قوي، انا مش هصور كله، او محلات كتير قوي هنا يعني. جزم. هل الاسعار هنا ارخص؟ هل الاسعار هنا الجوده هنا احسن اقل؟ انا مش عارف، بس في كل حاجه يعني. الشارع ده فيه كل حاجه ممكن تتخيلوها. حاجات للعين هي الخرزة الزرقاء، برضه بيؤمنوا كل الحاجات دي للعين الزرقاء. شكلها برضه بيؤمنوا بالحسد هنا. ففيها حلو قوي، مش عارف طالعه منين. محلات الهدوم، محلات هدوم تانية. كابات، زيتون، برضه سلاسل وحاجات على زرقاء، زيت زيتون.
طاولات. هي أنا نفسي اجيب طاولة بس اعرف العبها الاول. شنط جلدية، حاجات ماجنت، حاجات مستعملة، ساعات وحاجات وسبح. نقدر نعدي من هنا. سوري. دي الماجنت بتاع الثلاجات والغسالات، برضه بتاعت الغسالات. أحذية جلدية، حاجات فضة أو إكسسوارات، شنط، هدايا، كابات، حاجات الفرق الكورة، اسمها ايه، كوفيات، حاجات جلدية، شنط، حزمة. يعني حتى من غير مشرح كله باين في الفري ماركت ده اللي في مونستراكي. اللي عايز يجي يقدر هنا يلاقي كل حاجة عايزها. اللي عايز يعمل شوبينج في أتينا يعمله هنا، يلاقي تقريبا كل حاجة عايز يعملها موجودة. اللي هو بزق، جيتارات، عود، أحجام مختلفة، هدوم حريمي، هدوم أطفال، هدوم حريمي هنا كمان، هدوم رجالي. يعني على كل لون يا بطسطة هتلاقي منتجات جلدية وشنط وأحزمة، جاكيتات بلود وهدوم. يعني أنا توقعت إنه يكون أطول من كده، لكن هو مش أطول من كده قوي. ميكي ماوس. لو سوري كان بيشدني لكن أنا فلتت منه. أنا سلمت على ميكي ماوس بس هو شدني. لابس جوانتي صوف زي أشعر. أعتقد إن السوق آخره هنا، لسه في أجزاء تانية. هلو الودي في كافيتيريا في بنها اسمها هيفن، عاملة المنظر ده تقريبا في الديكوريشن. منظر حلو فعلا يفتح النفس. تحت في كافيتريات. ده الفري ماركت، في كل حاجة اللي عايز يعمل شوبينج، هدايا من اليونان، واعتقد ان اسعاره رخيصة. فاللي يحب يجي يقدر يعدي على هنا في مونستراكي يشوفها. حي شكله ظريف جدا، ويشوف من تحت الاكروبوليس، يعني المنطقة حلوة جدا تستاهل الفرجة. ارجو ان يكون الفيديو ده عجبكم. طبعا مش هنسى ان انا اقول لكم ان انتوا تشتركوا في القناة بتاعتي، وان انتوا تفعلوا جرس التنبيهات وتعملوا لايكات وتعملوا شيرات وتعليقات. وارجو ان الفيديو ده عجبكم، واقول لكم يوم سعيد عليكم ان شاء الله، ولفيديوهات تانية اخرى سواء في اليونان او من غير اليونان. السلام عليكم.